السلام عليكم ورحمة الله. نتمنى تكون كل شيء بخير، تكونوا لاباس عليكم. الوغ جيت اليوم باش نهضر على لا بروسيدور بريكونسولير اي لا بروسيدور ديال جو سوي اكسبتي، هكا غادي نسميوها، اللي هي كتكون من الواحد كتجي اون اكسبتاسيون من عند شي ايتابليسمون اللي هي نون كونيكتي لكامبوس فرانس، ولا داخله في لو كادر ديال ان ايشانج مع شي ايتابليسمون اللي عندها كونفونسيون مع ليتابليسمون مير ديالو. دونك ولا من شي ايكول بريفي اللي بزاف ديال الدراري فوالا كيدفعوا ليهم يبداو كيجيوهم دي ريبونس، كاين اللي غتكون عنده اون رونتري ديكالي باغ اكزومبل بروشينمون ولا. دونك هنا الواحد كتكون ديجا عنده لاكسبتاسيون كيدوز كيدخل كيدير جو سوي اكسبتي دونك في ليسباس كامبوس فرانس، اللي الاغلبيه يقدروا يكونوا عندهم ديجا كونت فيه، وهذا من الاحسن حيت الا ما كانش عندك ديجا كونت غادي خصك تعمر هادوك لي روبريك كاملين اللي فيهم لي زانفو ديالك، اللي فيهم لي زانفو بيرسونيل، اللي فيهم لو باركور، اللي فيهم لي كومبيتونس لينغويستيك وداكشي كامل. دونك غتبقى غير لا بارتي ديال الفورماسيون اللي ماشي مهمه، لو باني دو فورماسيون، حيت انت ديجا عندك اون اكسبتاسيون. دونك هنا اون فوا كتدخل جو سوي اكسبتي كيسولوك تيقول لك واش اون اكسبتاسيون ان بروغرام ديشانج ولا une acceptation papier reçu en dehors de l'application ديال études en France. Donc par exemple كدير هاد الثانيه اي كدير اجوتي هنايا ياك، et après ملي كدير اجوتي دونك فوالا كيبداو كيسولوك كيلكو كيستيون. دونك كيسولوك كيلكو كيستيون على لا فورماسيون. دونك هنا كيقول لك واش هادي une acceptation اللي جاتك dans le cadre ديال لو دوسيي دو كانديداتور ديالك، وهذه ماشي بوسيبل دابا حيتاش اصلا فوالا لي زيتابليسمون بوبليك وهادو مازال ما كيجاوبوش. دونك انا ميم ما عنديش لو دروا انني نكوشي هذيك الكاز ديالها. دونك كيبقى البوسيبيليتي الاخرى حيتاش هذيك الاولى هي اللي غادي دوزو منها ملي غادي الواحد يبداو يجيو دي اكسبتاسيون، ولكن ديال كامبوس فرانس يعني في لو بانيي دو فورماسيون. دونك هنا كاينين دي شوا، واش فورماسيون ديبلومونت، واش فورماسيون بروفيسيونيل كونتينيو، كونكور، ستاج الى اخره. دونك هنا كتختار، سينون كاينه اوتر كديرها كيسولوك على لا فورماسيون كيلكو كيسيون. واش باغ اكزومبل كاينه في الكاتالوج دو فورماسيون اللي كنت كنصيفط لكم اللين ديالو، ولا واش ما كايناش. دونك باغ اكزومبل اون فوا كتقول لهم جو ني با تروفي لا فورماسيون دون الكاتالوج، دونك هنا كيقول لك قول لينا شنو سميت لا فورماسيون، شنو هو لاني دونطري، واش غادي تدخل عام ثاني عام ثالث. دونك هادو على حساب دونك عام ثاني بيان سور L2 L3 عام ثالث M1 M2، كتكتب لو نيفو واش باك بلس 4 باك بلس 3 اللي غادي تدخل ليه نتايا داك العام ماشي ديال لا فورماسيون. دونك لو دومين شيمي بيولوجي ار كولتور انفورماتيك انفيرونمون اي حاجه، اي لو تيب ديال لو ديبلوم واش بروفي بي تي اس واش ليسونس واش ماستر اي حاجه. اي ابري كيقول لك جو سيليكسيون ليتابليسمون كي ماكوي. هنا كدير واحد لا ريشيرش غتلقاوها ادغوات كتكتب ميم غير لابريفياسيون ديال السميه، هما كيطلعوا لك لا فورما السميه ديال ليتابليسمون. كانت هي هذيك كتقول اوكي كتفاليدي، سينون كتقول كتعاود تكتب السميه نتاع راسك. فوالا دونك هنا كتقول لهم لي دات ديال لو ديبي فوالا دو فورماسيون. دونك لي دات دو ديبي دو فورماسيون كيسميوهم سي لي دات دو سيجور، هذاش كيكونوا ليي. وهاد لي دات هادو مهمين بزاف، علاش؟ حيتاش اون فونكسيون هاد لي دات اللي غادي تدخل انت لو دوسيي ديالك غيكون سوا بريوريتير سوا لا. الا كنتي قايل لهم غادي نبدا باغ اكزومبل في لو 15 مارس ولا لو 20 مارس، يعرفوا باللي راه خص تريتا الدوسي لو بلوتو بوسيبل، اي هما غادي بيان سور يعطيوك اون ريبونس. داكور. ابري كاينه لا موتيفاسيون بور سو بروجي، بحال لا موتيفاسيون اللي كاينه في جو سوي كانديدا. كدير اون موتيفاسيون عندك الحق في 1500 كاركتير ياك، اي كتقول علاش اختاريتي هاد لا فورماسيون، علاش بالضبط هاد ليتابليسمون ماشي شي ايتابليسمون واحد اخر، اي علاش وشنو هو بالضبط لو بروجي بروفيسيونيل ديالك. كيقول لك واش
هاد لو بروجي هو مون بروجي ديتود برينسيبال، كتقول لهم وي فوالا كتكوشي هادي. اي ابري ملي كتونغوجيستري هنايا كيعطيوك واحد البلاصه فين غير خصك تاجوتي هذاك لو دوكيمون، ديك البياس جوستيفيكاتيف اللي وصلتك، اللي هي لاكسبتاسيون. دونك اون فوا كتكون درتي هادشي كيولي طلعت لك هنايا السميه ديال فوالا اكسبتاسيون بابي كذا، السميه ديال لا فورماسيون، السميه ديال ليتابليسمون، امتى غتبداو امتى غتسالي لا فورماسيون، يا كيقول لك كومبلي. دونك هنا اون سيبوز بلي راه لي زانفورماسيون الاخرين راك ندخلهم ديال الباركور ديال تي سي اف ديال كذا. دونك اون فوا كيكون عندك هنايا كومبلي كلشي هو هذاك، كيبقى لك غير الفيريفيكاسيون اي ابري كتكونفيرمي لو شو ديالك وكتسومي الدوسي. داكوغ دونك من بعد هادشي، من بعد ما كتسومي الدوسي ديالك هنا كيوليو عندك كاين جوج ديال لي سيناريو. دونك الاول هو انه يقدروا يصيفطوا لك كونفوكاسيون باش تجي لواحد لونتروتيان بسيط اللي ماشي بحال لونتروتيان دو كانديداتور حيت انت اصلا ديجا راك اكسبتي. دونك فوالا بيفيريفيو بيتيت غير الوراق، سينون كيدوزوك مباشره باش تاخذ رونديفو مع تي ال اس. تي ال اس اللي ما كيعرفوش هو واحد لورغانيزم انترميديير بينك انت ايتيديون ولا ايتيديونت وبين لو كونسولا. افون كان الواحد كيمشي كيدير الكانديداتور ديالته زعما الدوسي ديالو ديريكتومون للكونسولا باش ياخذ الفيزا ويدير الدوموند ديال الفيزا. دابا لا، ولا ان اورغانيزم اللي كتخلصو وهو كيتكلف زعما بالدور ديال الوساطه بينك وبين الكونسولا. دونك فوالا قلنا هادو هما لي دو سيناريو اللي كاينين. اي لي زيتاب ديال التيليس والرونديفو ديالو والدوسي ديال الفيزا شنو خصو يكون فيه، هادشي هو اللي غادي نقول في لا فيديو اللي غادي تكون ماجيه ان شاء الله. انا غادي نبوستيها حتى هي من بعد. دونك هادو هما اهم المعلومات اللي نقدر نشارك معكم. جوج معلومه اخرى هو الا كنتي ديجا خلصتي لي فري ديالك ديال كومبيس فرونس جو سوي كانديدا فوالا مره واحده في العام، ما تحتاجش انك تعاود تخلص مره اخرى. دونك غادي تسومي الدوسي ديالك ترونكيل، واخا دير مثلا نتايا به جو سوي كانديدا، فهمنا؟ دونك خلاص واحد في العام كيكون كافي. دونك نتمنى انني نكون فدتكم بهاد لا فيديو هادي، ونتمنى انه تبارطاجيوها مع الناس اللي يقدروا يستافدوا منها، اي تابوناو الى بغيتم بطبيعه الحال. السلام عليكم.